السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف. اول حاجة تنشكر الناس العزازين عليا، المتتبعات الغزالات ديالي اللي ديما مسانديني وديما تيكتبوا لي تعاليق زوينه. تنقول لهم شكرا شكرا لكم بزاف وهلا يخطيكم عليا والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم، تنحماق عليكم. المهم اليوم خارجين، خصني نحيد النظاظر تشوفوا العوينات. اليوم خارجين، المهم كما الجمعة خارجين، المهم ندورو نشوفو ديك الساعة شنو فين يعرض علينا الزوج. قال لي لبسي يلاه نديك شي بلاصه، ما عرفتش غادي يدينا. المهم حنا نشوفو. المهم خارجين ناخذ شي حاجة من ال pharmacien. Hi متابعين ديما vlog. وندوزو ناكلو في شي بلاصة ولا ناخدو parcel. المهم حنا مازال ما عرفناش واش غادي نتغدينا ولا غادي ناخدو، حيت بعض المرات تيجينا نعكز. أنا. انت. أنا. انت سلامة مسكينة مسكينة، سلامة طاحت هنايا. قولي ليها مالك يا سلامة؟ شو شو؟ حتسابكو انت حكي قالت شخبار، قالت شخباركم؟ اليوم بنسوي تحدي. تحدي معايا ديري؟ ها. تحدي شو؟ تحدي شنو؟ انا بأكل. تحدي الاكل. ناري ناري يا سلامة بغات تاكل. قولي قولي لي، وري وري حركة. OK معاكم، قولي وري وري، صبري صبري، وري حركة يمسيكم فيك الجوع. سوي راويني راويني حركه، قولي انا جوعانه، قولي انا جوعانه. جوعانة. سوي سوي الحركة ديال الجوع، انك جوعانه. سوي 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 حبيبتي الحركة مال بطنك انك جوعانه. يلا سوي. سويتي شي؟ سوي سوي الحركه، سوي حركة مال انا جوعانه. جوعانة. سوي سوي. جوعانة. وسيري سوي حركة ديال انا جوعانة باش يشوفوك. أنا جوعانة. يلا سوي. أنا جوعانة. تقولي انا جيعانه. حيت كان باش كنا في المغرب كان خويا كبير، خلاص خلاص سكتي شوي، كان خويا كبير كيكون جيعان تيبقى يحك كرشو، تيجي تيقول ماما كاين شي غدا، كاين شي فطور؟ تيحك كرشو، تي ولا تحك عليا كرشك. قلت لها هادشي اللي جبتي ليا من المغرب تحك ليا كرشك؟ يلا تكون فيها الجوع تقول لي امي انا جوعانة ودير كرشه بحال هكا. عرفتي باش كديرها تنبقى نضحك، تنقول امي متي هادي راه خليتها في المغرب، ما عرفتش تبقى تقولي عاوتاني. ها قولي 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 عاوتاني. ليش خنز؟ شو تقولي؟ شرطة حدي. يلا سيري رجعي ورا، يلا سيري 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 لبسي الحزام باش ما تشدناش الشرطه. يلا سيري حبيبتي، كرسي بقات كاع بغات تركب فيه. يلا يلا صافي، يلا خلي، المهم يلا خلينا هذا نمشيو نشوف واش غادي نديرو. من دابا حنا واقفين في شرطه بترول. طلب لي راجلي قهوة لانه ضروري تنخرجوا من الدار خاص vis vis، الله يستر، vis السقفيه. في المغرب حيت هاد ال vis، المغرب بقى شوية هاد ال vis هنا. المهم تسمي خارجه اي بلاصة كدوزي ليها تلقاي قهوه. المهم في المغرب تمي غادا نيشان تقضي شغلك وترجعي، ما عندكش الوقت كاع تهبطي دوزي تاخدي parcel مع الصداع، مع تيكون عندك الشغالات، صافي الواحد تيخرج يقضي شغلو. هنا ما كاين ما يدار. هنا كاين الوقت سبحان الله العظيم. المغرب ما عندكش الوقت كاع، وقتك عامر. فالمهم هبط كيف قلت لكم ياخذ لي قهوه، قلت له انا جيب لي معاك قهوه. ايوا ها نتوما معانا وجلسي سلامه. يلا سيري سيري رجعي للور، سيري شيلتي كاع طيحت عليا. يلا نخليكم. هذا الشيبس يا سلامه، شد شد تقلب، شد عطات الشيبس عطاه. واحدة. على سلامه، مش عاجبه ولا شي. يلا يلا. شوفي على الغاز. طبخ طبخ، هاي شغلي الطبخ، شغلي مطبخ، شغلي بيتي بعماله، زحلقيها زحلقيها في المزحلقه. أنا بيبي. زحلقيها. هنا خليت الدراري تيلعبوا، جيت نقدر في هذا المحل ديال. ديال الماعن تيعجبني. شوفوا هادو شو سميتهم، هادو les tasses بحال اللي كنغسلو بهم في المغرب للضياف. شوفوا شي حاجة زوينة في الذهبيين، وهادو عجبوني. صافي جيت هنا هاد البلاصة هادي تندور فيها الماعن، فيها هادشي ديال المهم كوزينه، هادشي ديال الضيافة ديال الضيوف، داكشي عندهم واعر وزوين، كاين غالي. المهم انا المهم درت في الاخير اختاريت واحد، المهم شفت اللي ناقصني واحد الموس وهذا باش كيتهز الكاطو ديال اعياد الميلاد، عجبني خديته. صافي درت هنايا هادشي واعر وتيحمق، هادشي زوين. هادو اللي قلت لكم خديت. المهم بقيت حيره بين هادو، انا هادو عندي بحال هادو، فقلت علاش غادي ناخذ 4، انا already عندي هاد المعلقة وهاد الثانية ديال اللي كتهز المهم اللحم الروز، فقلت علاش غادي ناخذهم. صافي خديت غير اللي خاصني وصافي. هنا تعرفوا الدراري هنا جينا ناخذ الكلية وهاديك بطاطا وهادشي ديال الدراري الصغار. وهنا سقطيني على لو عجباتك شادي تنهضر معاك. شي يعجبكم في هاد المرض هذا؟ حلو المرض هذا شوف ثاني حار spicy ثاني سهل وطيب ولذيذ. وحده كتكبر. جينا المطعم، ها هو مطعم seafood. جينا المطعم سلام علاسة، يلا وصلنا دابا. هذا هو المطعم، كنت شحال ديك تصورت لكم. المهم انا راسي من محبين الاسماك، تعجبني ناكل الحوت. مطعم يا اختي صغيور ولكن خدام. شوف الديكور، شوف الديكور زوين. الديكور كتقدريش تمشي هادي تتقولي غادي نطيح، ها صح عادي مسويين فوقها، لا تخافي تطيحي فوق الماء. شوف راسك في البحر، design مسويين اي بحر انت بعد مع وادي ما قد كيفاش السوق البحر دايرين الديكور بحال شكل البحر. هذا ماشي غرشة بعدا قرعة. ايبي هادي زوينة، هادي كتحل ما في كلاص. خلاص ما بغيتش، بغيتي شوية. وانا بدور لي اليوم انا. بغيتش نشرب غاز، بغيت نشرب شوية. يلا تبعيش سلام، يلا صحتك. كانت راقده. النهارده مش 11. مذاقها غير. دكتورة مانيات، هلا دكتورة، يلا عالجيني ما شاء الله. وين السماعة؟ وين؟ قولي السلام عليكم. الدكتورة تدخل تسلم، قولي السلام عليكم، شو اخبارك، كيفك، واش تقطعي لي عيدتي، وشوفي السماعة، سمعي دقات قلبي، شوفيني قلبي يدق ولا ما يدقش. يلا سوي، تسمعين شيء؟ تسمعين شو؟ إيه قلبي سكت. اول مرة اشوف دكتورة تسوي شي. راحت دكتورة، دكتورة تعالي شو فيكي؟ إيه شو فيكي دكتورة؟ يلا يلا. واو دكتورة تقطع لي يدي. فديتك انا، ما شاء الله عليكي. اوه شو شفتي شيء؟ شو دكتورة ما تتكلم؟ شو شفتي؟ تعالي خبريني. خبريني دكتوره، شو عندي؟ قولي لي شنو فيكي. عطيتيني برا، صافي مابقاش نهضر. خلاص بس. خلاص بس، شكرا شكرا دكتوره، شكرا، الله يحفظك دكتوره، مع السلامه. وين؟ شو؟ وينو baby؟ صح، فحصي فحصي ال baby، فحصي ها ال baby، تعالي تعالي، فحصي فحصي ولدك، شوفي ماله مسكين، شوفي دكتوره، فحصي فحصي، يلا فحصي. يب خليفه، خليفة يبسك، يب مقص، نبطل لها مكياجها. خلي داكشي، خلي غتخبي، خلاص خلاص. هذا من وين شريتي؟ قوم خوت خوت. يلا تعالي تعالي، جري جري جري، هوبا، واو، يلا بعدي بالها تتبطل، فرحانة، واو، يلا نشوف واش مكياج اصلي هذا. اي والله مكياج، والله ابوك بيخرب بيتوسخ كاع ملابسك اليوم. مهرة.